البنات، j'espère كامل تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم اليوم في nouvelle vidéo. اليوم vraiment كنت كارهه، ما لقيتش ندير لولادي شنو نطيب. alors شنو لقيت؟ بصل viande hachée. شي قلت كان عندي la pâte feuilletée واجده، نجمو تخدموها. بغيت ندير لهم وحده كيش صغيرة لولادي. alors استعملت هذه la pâte كانت عندي. قبضت بصله قليتها مع شوية viande hachée، ايا ورحت قبضت ال moule تاعي، تجبس مدور، ايا ودرت هذيك la pâte تاعي اللي كانت عندي واجده وثقبتها كيما هكا، ودرت هذاك la farce اللي قليته بالبصله وال viande hachée، شوية حرور، شوية تنجمو تزيدو زيتون، تنجمو اللي تبغوا. انا زدت شوية champignons كان عندي. ايا وجبت كاس تاع la crème liquide، درت كاس مع مغرف كبيرة تاع la crème fraîche وخلطتهم مليح، وزدت فرماج، شوية حرور، ايا وكبيتهم في داك ال plat تاعي فوق la farce، وزدت شوية fromage درت هنا خلطها، درت موتزاريلا، درت ال râpé، ودرت تاع ال morceaux كاع فيها رحبه باش يجي شابه. هذا زعما درتها غير وليداتي، زعما هكا باش خفيف ظريف. des fois نكون مقلقة مزروبه، هي ما ندير والله، اي ندير لهم هكا حاجة هكا خفيفه. نشريو هذوك la pâte اللي ينباعوا كاع في les magasins، وتبغوا ديروها تاع تصنعوها في الدار، تجي غير بالزيت والفرينه والملح، وديروا la quiche وحده هكا normal. ساهله la pâte تاعها. هاي ال résultat. J'espère تعجبكم، حاجة خفيفة هذه غير بين زعما كي زعما نكون مقلقة هكا ما نلقى ما ندير، هيا ندير لهم حاجة خفيفة هكا ياكلوها، هيا ومن بعد نشوف ندير حاجة ندير. بصح هادي صدقوني même تنتكل فطور حشا. هذه هي، سلام.